صيف 1988 عادل إمام وفريق عمل مسرحية الواد سيد الشغال سافروا أسيوط لعرض مسرحيتهم وسط احتمالات بقتلهم على إيد الجماعة الإسلامية. لكن الحكاية بدأت من صيف 1971 لما قابل الرئيس السادات قيادات من الإخوان المسلمين في استراحة جناكليس، ومنح التيار الإسلامي الغطاء الأمني والسياسي للعمل الطلابي والدعوي والنقابي في مصر. سنة 1972 بدأت بذرة تكوين الجماعة الإسلامية في جامعة أسيوط على إيد المهندس صلاح هاشم. سنة 1977 قرر دكتور ناجح إبراهيم أمير الجماعة الجديد في أسيوط الخروج بالدعوة من الحرم الجامعي للشارع. وجود الجماعة الإسلامية في أسيوط أصبح قوي، خصوصاً في مركز ديروت مسقط رأس ناجح إبراهيم. في ديروت في قرية اسمها كدية الإسلام. مجموعة طلبة وممثلين هواة من القرية دي أسسوا فرقة مسرحية وعملوا عرض للأهالي سنة 88 بيشجع الفلاحين على عدم الهجرة والتمسك بأرضهم. أفراد من الجماعة الإسلامية هاجموا أعضاء الفرقة بالجنازير والسنج والمطاوي، قتلوا 2 وأصابوا آخرين. عادل إمام قرأ الخبر في جريدة الوفد وحس بغضب كبير. تاني يوم كتب الأستاذ أحمد بهاء الدين في عموده في الأهرام مقال غاضب يطالب الدولة بحماية فنانين قرية كدية الإسلام، ولو اقتضى الأمر نزول الجيش بالدبابات. المقال حسم قرار عادل إمام، عمل حديث صحفي مع الصحفية عائشة صالح لمجلة المصور، صرح فيه: أريد الذهاب إلى أسيوط لعرض مسرحية الواد سيد الشغال. الصحفي مكرم محمد أحمد اتصل بعادل إمام وسأله: بجد عاوز تروح أسيوط؟ رد عليه: أنا وفرقتي جاهزين، ويا ريت تسلم دعوة من هيئة ثقافية كبيرة. الدكتور عبد الرازق حسن رئيس جامعة أسيوط اتهرب من دعوة عادل إمام وزملائه. اضطر المحافظ اللواء محمد عبد الحليم موسى وقتها دعوة الفرقة لعرض المسرحية على قصر ثقافة أسيوط. كنت ليتك ازاي يعني؟ اولا عمرك ما كنت ليت يا انا ماليش غير اني واحده الحاج ابو امين وماجد مجنونه من زمان. انت مجنونه هتطلع متخرج؟ لا شيخ. الاستقبال الجماهيري لعادل إمام وللفرقة كان فوق كل التوقعات، كان مدهش للدولة وصادم للجماعة الإسلامية، لأن الناس مش بس نزلت للشوارع، محلات العصير ومحلات شرايط الكاسيت والفيديو كاسيت اللي كانت قافلة خوفاً من أعضاء الجماعة الإسلامية فتحت. حركة البيع والشراء رجعت. يومين عرض المسرحية كانوا كومبليت. الحياة رجعت لعاصمة الصعيد من فوق خشبة المسرح. أثناء البحث عن تفاصيل الحدوتة دي قدرنا نوصل لكل أسماء وصور أبطالها من كل الأطراف، ما عدا اسم وصورة شهيدين من فرقة قرية كدية الإسلام. الأبطال المجهولين اللي دفعوا كل الثمن عاشوا مهمشين، وبعد ما ماتوا فضلوا مهمشين.